سلام الاميرات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في جديد. اليوم غنصاوب معكم الرايب بطريقتي الخاصة بحال ديال المحلات. المهم هنايا غادي نحتاج نص ايطرو ديال الحليب، غنديرو يفيض هكا، نمشي نديه يفيض. وهنا غنقاد، وهنا غندير نص ايطرو الحليب اخر بارد، هذا غنزيد عليه جوج معالق كبار ديال السنيده ودانون ديال الفاني. المهم ها هو الحليب ديالي فات. دابا غادي نبقى نضيفو بشوية هكا، غنحرك ندير بحال الكاسرون بحال هكا، غادي نعمرهم بحال هكا. غنجيب الماء يكون غليان وغنكبو هكا. هكذا، وغنديروه في الفران ولا ديروه في شي بلاصة اللي تكون سخونة دافيه. انا غنخشيه في الفران ونخليوه شي 6 سوايع 7 سوايع بحال هكاك، وغيكون واجد معنا. المهم غنوريكم النتيجة. نتوما كيف جا الرايب، شوف قد بحال ديال المحلات. شوف شفتوا.